جدنا مالك وحنا مالكين أهل الشرف والمذهب، خمسة هبطون الذي حلوا في أرض التهم والسراه. عزوتي حربين والموقف يشرفنا مع الشغباني، والهلالي في عفف يرقب على جوبان والحصاه. ورجال بني علي زربه على الجردة ومن منهوجة، والزبيدي هو يا ربعه حموا كيدين والمضيق. واهل شوقب في الطرف واللي نزل شوقب حما شوقب له، والحاضن دونه بني مخزوم ونعم يا بني مخزوم. ورجال بني عمر زربه على بيضان والمحاله، والحمه والملح والسلفان ما تبغي مجادله. ونحن الملك رياجيل المذاهب والبيارق تنصب، خلى وادي الغيل يحمونه عافيا ومحسني.